Wochenende! هلا والله شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. وياكم زيد الكربلاي. اليوم حبايب جايب لكم ثغرة حلوة وتفيدكم بالتدريب مال الجيش. شلون هاي الثغرة تصير؟ خل اطب لكم قبل بالموضوع. اول شي لازم الجيش مالتك ممتلئ full، ايا كان، يعني 200، 160، 220، ايش قد مساحتك لازم تكون full، مو شرط 240. هاي اول شرط. الشرط الثاني انت لازم تتبع هاي الطريقة. مثلا انت مثل فاتح البيقة او اي جندي وقته طويل، مثلا البيقة انت اول ما تجي تحط بربري، البربر راح ينصنع يطلع عليه صح، تنتظره. ثاني شي تحط البيقة مثلا، او مو البيقة اي جندي، هسه البيقة شوفوه حاليا 3 دقائق يلا يكمل. تحط بربري، تشيل البربري تحطه هنا اول واحد، تنتظر شوي وقبل لا يكمل البربر تشيله تحطه هنا، نفس ما تشوفون كمل البيقة، البيقة كمل، يعني هو الوقت مالته 3 دقائق صار 5 ثواني. هسه عندنا هذا البيقة كمل، طلع عليه صح، كمل الوقت مالته والتدريب. اي جندي، يعني هسه مثلا نجربها على غير جندي. مثلا شوفنا اللابها 5 دقائق نفس ما تشوفون، نحط بربري، ننتظر 5 ثواني، لا شيء، هن يخلصن يعني هن ثواني. عندكم اللابة تصنعون البربري او اي جندي، تشيلون البربري الاخير تحطونه بمكان الاول، وترجعون تشيلونه تحطونه بمكان للاخير، فراح يرجع اللابة التصنيع له نفس ما تشوفون كمان اللابة 5 دقائق صار 5 ثواني. ثغرة حلوة ومفيدة، وإن شاء الله ما يكتشفونها ويلغونها من التحديث، لأن ثغرة كلش مفيدة. وتقدرون تجربونها على أي جندي، يعني مو شرط إنه جندي واحد مثل البيقة أو اللابة. هسه حاليا عرفتوا الطريقة، لازم الجيش full ممتلئ. ثاني شي تجي تحط جندي البربري لأن هو أسرع واحد، من راح يصير عليه صح يكمل، تحط الجندي اللي بعده اللي تريده يكمل بسرعة، ومن بعده بربرية. وقبل لا تحط البربر الأخير هذا بس ما تشوفونه، تحطونه هنا أول واحد، وقبل لا يكمل بثانية أو ثانيتين ترجعونه هنا، فراح يصير الجندي اللي برا خلال ثواني حاله حال البربر، يعني بسرعة يكمل نفس ما شفتوه. طبعا راح أسوي لكم فد مثال ثالث حتى خاف ما ضبطتوا الطريقة. هسه عندنا أول شي البربري، من بعده تحط الجندي اللي تريده يكمل البربري. هسه هذا الجندي دقيقتين، تحط البربري هذا الثاني تحطه أول واحد، تشيله ترجعه تحطه ورا التنين، كمل التنين خلال ثواني، لا تنتظر دقيقتين ولا 5 دقائق ولا أي وقت مال الجنود، يعني حتى لو نص ساعة هو يكمل ثواني. إن شاء الله عجبتكم هاي الثغرة وراح تستفادون من عندهم، إن شاء الله ما يلغونها من هذا التحديث. وهذا شباب وصلنا وياكم لنهاية الحلقة، تحياتي لكم ومع السلامة.